اللهم في ليلة الجمعة ابعث لنا فرحا مضيء قلوبنا. كل الذي يحيط بك هو قدر الله، وكل الذي تطلبه هو من خزائن الله، وكل الذي تخافه هو بيد الله، وكل الذي فات ذهب بأمر الله، وكل الذي سيأتي هو من عند الله، وكل الذي يهمك هو بعلم الله، والله في ذلك كله رحمن رحيم. اللهم في ليلة الجمعة نسألك نفحة من نفحات رحمتك، تلك التي لا تبقي بؤسا ولا حزنا ولا ضيقا ولا يأسا أتت عليه إلا جعلته فرجا وفرحا يا الله. يا ربك تطيب الخواطر ومن عندك تتحقق الأمنيات، استودعناك شيئا في خواطرنا فحققه لنا يا رب العالمين. أستغفرك ربي من كل ذنب ومعصية وتقصير وعدم شكر. أستغفرك ربي وأتوب إليك من كل ذنب عظيم يا أرحم الراحمين. والصلاة والسلام على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين النبي محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه.